ماما والشياكة كان عليها شنط. طب إيه؟ أجيب لها شنطة؟ أنا أحب أنقي شنطتي بنفسي. بلاش شنطة، حلوة البرنيتة دي. أنت عارفة عندي كم واحدة. هجيب لك قطة. عندي حساسية. سينما؟ ظهري بيوجعني. شكلنا مش هنلحق عيد الأم. طيب شنطة لا، برنيتة عندها كتير، قطط حساسية، سينما متعبة، فستان؟ بحب أنقي كل حاجة بنفسي. أوكي فهمنا. طب شعرك؟ حلوة قوي شعرك، أنا هموت وأعرف بتعملي إزاي. طب ما تجيبيلي مكوى من بريلوين وأنا أقولك إزاي. بريلوين؟ هدية؟ ما فيهاش احتمالات.